السلام عليكم. مرحبا بكم في الجزء الثاني من لا بارتي تاع لي ستيل. الجزء الاول شفناه لا سيونس باسي معايا توجور مع الاستاذه رفيقه حنك. شفناه كومون كريي لي ستيل وكالي لانتيغي دي ستيل. شفنا كيفاش كومون موديفي ان ستيل déjà créé, comment afficher كاع لي ستيل اللي ابليكيناه sur un document long, ou كيفاش نكرييو un modèle à partir des styles déjà créés. Donc هذه la partie اللي ما شافش le point هذا ننصحو يعاود يشوف le cours précédent باش au moins يبان له مليح كان لي l'intérêt تاع لي ستيل. اليوم ان شاء الله راح نشوفوا la deuxième partie. La deuxième partie راح نشوفوا comment créer une table des matières. لا طاب دي ماتيير كي نكريوها راح نشوفوا كي نجيو راح نكريوها واش لازم يكون عندي باش صح نقدر نكرييها اوتوماتيكمون. و après sa création en cas d'appliquer des modifications sur le texte اللي راح يجي في لا طاب دي ماتيير اللي هي الفهرس ولا في النيميرو دو باج وين كاين هذاك لو تيتر كيفاش نقولوا يعاود يدير لا ميزاجور اوتوماتيك. و لو ديرنيير بوين بيان سور اذا لا طاب دي ماتيير ما تحققهاش نشوف كيفاش نقدر نسوبريميها. دونك هادو لي 3 بوين اللي راح نشوفوهم في لو كور جزء لابليكاسيون. لو دوكيومون اللي خدمنا به ديجا لا سيونس باسي la mise en page. Le document il contient plusieurs paragraphes, plusieurs titres et des sous-titres. هنا في هذا le document راح نشوفوا comment créer une table des matières. الفهرس تاع هذا لو دوكيومون. دونك انا كي نجي راح نكري الفهرس هي في لا لوجيك راح ياخذ لي الفهرس لي تيتر الكبار كيما هنايا عندي introduction grand 1 وبعد عندي grand 2 comment accéder aux options de mise en page. وبعد يعني هقدر ندير في لو باركور داخل لو دوكيومون ديالي. في الغون 2 كاين ا لي سو ومن بعد عندي بي لو فورما دو بابيي وبعد عندنا غون 3 quelques exemples pratiques. A page paire et impaire différentes. B première page différente. C deux orientations de pages dans un même document. عندي C عندي D وعندي ال E. هادو كامل راهم جايين داخل غون 3 وعندي الاف ومن بعد يجي ال4 معناتها السومير تاعي راح يجي هكذا مسقم. كي نجي راح نابليكيه باش راح ندير لو سومير ديالي نجي نروحو نكرييو اون نوفيل باج وفي لا نوفيل باج نكرييو لا طاب دي ماتيير. دونك الحاجه الاولى لو كورسور تاعي راح نبوزيسيونيه في لا فان دو دوكيومون سي كونترول بلس لا توش fin يروح حتى الاخر كامل ونروحو insertion page vierge. دوكا في لا page vierge اللي عندي راح نجيب لا طاب دي ماتيير باردون. نروحو لونغلي ريفيرونس في لو جروب طاب دي ماتيير نافيشي لا ليست طاب دي ماتيير. واش يعطيني بليزيور موديل. تشوفوا نخيروا واحد شوفوا لا طاب دي ماتيير اللي عطاها لي ماشي كامل واش راني حابه. معناتها هو هكذا ما فهمش ما قدرش يدير كيما لازم الحال لو باركور داخل لو دوكيومون ويجبد لي تيتر و لي سو تيتر ويحطهم لي داخل يكريي لي بيهم لا طاب دي ماتيير. دونك هنا لازم نحاولوا نفهموا وين راهو لو بروبليم وكيفاش اون دوا لو ريزودر. راح نانيولي جانول نقول نعاود نولي لا طاب دي ماتيير ونروحوا طابل دي ماتيير بيرسوناليزي نشوفوا بالك هنايا اللي نقدروا نديرو. واش يعطيني aperçu avant impression. هاي كيفاش يجي هاو لو تيتر سو تيتر سو تيتر كيما حبينا حنايا. واش هو يقول لي لي نيميرو دو باج نسحق نافيشيهم بيان سور لازم تكون هذه كوشي ويكونوا افيشي ا دوات تري بيان كيما رانا حابين. ومن بعد يعطيني كاركتير دو سويت. كاركتير دو سويت هو هادو لي كاركتير
نقدر نخير انا باغ اكزومبل تيغي، نقدر نقول له اوكان كيما نحب انا، نخير باغ اكزومبل تيغي. فوالا لي نيفو دوك نشوفوهم هنا كاين 3 تقدروا ديروا 4 5 دوك نشوفوا الانتيغي تاعهم. خيرت هكذا اي جو فاليد باغ اوكي. واش نلقى؟ نلقى لو بروبليم بقى توجور لو ميم. جانول نعاود نولي طابل دي ماتيير بيرسوناليزي، معناتها الخدمه ما راهيش هنا، هذه راهي قضيه شباح. كيفاش كي نكريي لا طابل دي ماتيير كيفاش راح تخرج لي الحكايه كامل راهي في لي زوبسيون. واحد يقراها اوبسيون بصح هي ماشي اوبسيون، الخدمه كاع راهي هنا. تجي الاوبسيون واش دار هو؟ راح لا ليست تاع لي ستيل اللي شفناهم لا ديرنيير فوا لا سيونس باسي وحوس عليهم. شوفوا هنا كاين هبط هكذا، هنا كاين بليزيور ستيل راهم كاينين ديجا في لابار. فوالا وهنا كي ندير هكذا لو باركور نلقى بلي واش خدم افيك 3 ستيل، تيتر 1 تيتر 2 و تيتر 3، وخدا اون كونسيديراسيون بلي تيتر 1 هو نيفو 1 و تيتر 2 هو نيفو 2 و تيتر 3 هو نيفو 3. دوكا هي في الحق قبل ما نهضروا على لي نيفو، اسك لو دوكيومون تاعي لور دو تريتمون خدمت صح بهادو لي 3 ستيل؟ اسك لي تيتر تاعي اللي حابه يكونوا في لا طابل دي ماتيير لي تيتر و لي سو تيتر صح راهم ابليكي عليهم هادو لي ستيل. دونك هذه هي الخدمه. جانول دوكا هنا نجي ونشوف نفيريفي. نعاود نطلع ناخذ واحد يكفينا نفيريفيوه ماشي مشكل. ما الاولاني باغ اكزومبل اكوي لو جروب ستيل، نجي هنا نجي نفيريفي واش من ستيل راهو ابليكي. شوفوا باراغراف هو كان يحكي على هادوما اللي خداهم هو اون كونسيديراسيون بلي هذا نيفو 1 نيفو 2 نيفو 3. باغ كونطخ حنايا لو تيتر تاعنا راهو بهذا لو ستيل، على بها ما قدرش يروتيريه ويكريي لي به لا طاب دي ماتيير. معناتها اول حاجه باش نكريي لا طاب لي ماتيير اوتوماتيكمون، اول حاجه لازم واش راني حابه يخرج لي في لا طاب دي ماتيير يكون مابليكي عليه ان ستيل. دوكا هكذا راح نبداو اول حاجه في لي تيتر تاعنا ولي سو تيتر نكريو نابليكيو عليهم دي ستيل. انا نكريهم ونسميوهم باش نلقاوهم بالخف، ونعاودو نجوزو كيفاش نكريو لا طاب دي ماتيير. نبداو هذا لو تيتر كيما راهو مخدوم ديجا، لو دوكيومون راهو ديجا تريتي، عنده لا تاي عنده لا بوليس لو ستيل راهو نيميروتي كيما لازم الحال. هذا راح نكريي به ان نوفو ستيل كيما شفنا لا سيونس باسي. نجيو لهنا نقولوا كريي ان ستيل، نسميه باغ اكزومبل تيتر 1 اسباس ايكوين جوست باش نقدر نديتكتيه. اوكي ها هو لو ستيل. هذا لو ستيل هو لو ميم اللي راح نابليكيه هنا. سي بون نزيد نهبط 2. فوالا دوكا داخل 2 عندنا دي سو تيتر كيما هنايا لي سو. كيما هنا لي سو مانيش راح نابليكي عليه لو ستيل تيتر 1 ايكوين، اخ لو كان نابليكي عليه لو ستيل تيتر 1 ايكوين راح يدير لي غران 3. شوفوا جو بوينت برك ماشي كاع واش راني حابه. هو هنا في لو دوكيومون تاعي هذا لو تيتر لي سو راهو جاي داخل، دونك سي ان سو تيتر من واش كي نطلع سي ان سو تيتر من لو تيتر كومون اكسيدي aux options de mise en page. معناتها هذا سي ان اوتر ستيل. كيف نجي نسيليكسيونيه باردون ونجي نكريي ان اوتر ستيل نسميه تيتر 2 ايكوين. اوكي هكذا سي بون. نجي نزيد نابلي هذا البي تيتر 2 ايكوين. هذا غران 3 سي لو تيتر 1 ايكوين.
نجي دوكا نزيد نابليكي هذا ا باج بير اي ان بير ديفيرونت. هذا لو ا راهو جاي داخل غران 3. دوكا هنا بالك كاين فيكم اللي يقول لي نابليكي عليه هذا ا، نابليكي عليه لو ستيل تيتر 2 ايكو ان. بصح لو كان نابليكيه ما تنساوش باللي الأ غران أ سي اون نيميروتاسيون. هكذا سي اون نيميروتاسيون، معناتها انا لو كان دوك هنا نجي نابليكي لو ستيل تيتر 2 ايكو ان، وانا تيتر 2 ايكو ان كي خدمت في الاول خدمت به ا لي سو وخدمت به بي لو فورما دو بابي. معناتها لو كان دوك نجي نابليكي يولي هذا سي، هاي جو بوينت سون كليكي، جو بوينت برك واش ولا سي. معناتها هو واش فهم باللي سي لا سويت. هنا هذا المشكل يقدر يصرى لنا على بها مالغري لا ميزون فورم سي لا ميم، مي لو فات كاين بروبليم دو نيميروتاسيون. لو كان جاو كاينين دي بوس ماشي مشكل تستعملوا لو ميم ستيل، مي هنا بويس كاينه لا نيميروتاسيون دونك البروبليم يبقى لي، لازم نعاود نجي ونكريي ان اوتر ستيل. نجي هكذا نسميه تيتر 3 ايكو ان. اوكي دونك هذا تيتر 3 نزيد نهبط الأ، نزيدو البي نابليكي عليه تيتر 3، سي كيف تيتر 3. لازم كي تكونوا تخدموا تكونوا على بالكم واش راكم ديروا، سينو دي فوا لا طابل ماتيير من داك تخرج لكم مليحه من داك ما تخرج لكمش، ماشي قضيه تزهر، قضيه انكم على بالكم واش راكم ديروا. وإلا ما خرجت لكمش ما هذيك ما انا ما نعتبرهاش مشكل، ما خرجتش دونك على بالي وراهو المشكل، ونعاود نروح ونحوس عليه ونريقليه ونعاود نكري لا طابل ديالي. اف دوكا 4 ال4 تابع للاول. هذا هكذا نورمالمون خلاص لو دوكيمون تاعي نورمالمون هكذا راني وجدت لي تيتر تاعي باش يدخلوا في السومير. نجي نابليكي ونشوف ريفيرونس table des matières, table des matières personnalisée، نخير كيما راني حابه. دوك ميم لو كان ندير اوكي كيف سي اونكور بير، ما عطانيش اللي كان من قبل ما عرفش يديتيكتيهم. جانول نعاود table des matières personnalisée، ودوكا نجي في لي زوبسيون. فوالا نهبط ندير في لا بار دو ديفيلمون فيرتيكال، نهبط ان ستيل اللي يكون كوشي حب يقول استعملته في لو تريتمون تاعي، ومن بعد نقول له واش من نيفو راهو. دونك انا نهبط هكذا اللي يكونوا كوشي وما استعملناهمش لازم نشوفوا وراهو المشكل. هكذا فوالا كيما هنا تيتر ما استعملتوش باش نقدر نديكوشي نفاسي برك نيميرو هذا سي بون. تيتر 2 ما استعملتوش، زين نهبط تيتر 3 كيف ما استعملتوش. انا واش استعملنا في لو تريتمون تيتر 1 ايكو ان، تيتر 2 ايكو ان، تيتر 3 ايكو ان. دوكا واش يبقى لي واش من نيفو، شحال نيفو 1 2 3 4 شحال واش من نيفو. دوكا انا راح نابليكي لكم كي نفاليدي لا طابل يعطيها لي باش تفهموا واش حاب يقول لو نيفو. تيتر 1 ايكو ان هو نيفو 1، تيتر 2 ايكو ان هو نيفو 2، و تيتر 3 ايكو ان نيفو 2. اوكي اوكي شوف هاي لا طابل تاعي كيما لازم الحال. نحي لكم برك هادو لي كاركتير باش ما يجينيكمش. شوفوا هاي لا طابل كيما رانا حابين، غران 1 غران 2 غران 2 فيه الأ والبي، والغران 3 فيه أ بي سي دي او اف، وبعد عندنا غران 4. دوكا واش راح نشوفوا، راح نعاود نكسبليكي لو نيفو معناتها شكون جاي داخل الاخر وبشحال راهو لداخل اكسيتيرا. احنا واش عندنا احنا واش كرينا لو ستيل تيتر 1 هو هذا، ابليكينا هنا وابليكينا هنا وهنا وهنا، ومن بعد كرينا لو دوزيام ستيل سميناه تيتر 2 ايكو ان. ابليكيناه وين؟
ابليكينا هنا وهنا، معناتها هادو الزوج ا بي راهم جايين داخل هذا، معناتها هذا الاول وهادو دوزيام. ومن بعد على جال لو بروبليم تاع لا نيميروطاسيون كي ابليكينا هنا لو ستيل، ابليكينا لو ستيل تيتر 3 ايكو ان. هذا لو ستيل تيتر 3 ايكو ان راهو بلو ميم نيفو مع هذا، معناتها هذا نيفو 1 وهذا نيفو 2 وهذا نيفو 2. على بها خيرت لو ستيل تيتر 1 ايكو ان خيرتو نيفو 1، لو ستيل تيتر 2 ايكو ان نيفو 2، ولو ديرني ستيل اللي هو تيتر 3 ايكو ان خيرتو نيفو 2 توجور. كيما هنا في لو كا هدايا نيفو 3 ما عندناش. دوكا لو كان نحب باغ اكزومبل قال كيفاش راح ندير نيفو 3، نشوفوا دوكا كيفاش نيفو 3 كيفاش هو راح يفهم بلي هذا نيفو 3. راني فاسيت لا طاب دي ماتيير اللي كريتها من قبل. راح نشوفوا دوكا هنايا راح نزيد لكم دونك غون 2 فيه الا وفيه البي. باغ اكزومبل هنا في البي راح نزيد عفسه، ندير هنا اونطري ونزيد هنا ان تيتر. راح نكتب ما عنده حتى علاقه بيان سور مع لو تكست مع لو كونتوني لو بريسيدون، مي معليش ايكول دو فورماسيون جوست باش تفهموا واش راني حابه نقول. هذا نسيليكسيونيه نابليكي عليه ان تريتمون كيما راني حابه هكذا باغ اكزومبل غرا ايطاليك. هذا نكري به ان اوتر ستيل تيتر درنا ال 1 2 3 4 ايكو ان. بيان سور لي ستيل كي تسموهم على حساب عندهم معنى، ماشي كيما راني ندير انا. دوما تسميوهم باغ اكزومبل غران تيتر سو تيتر شابيتر كدا باش يبان، باش كي تكونوا ديروا في الباركور يبان لكم. جو فاليد با اوكي خلاص. هدايا عنده هذا كي تشوفوا هكذا، كي تشوفوا هكذا هذا لو تيتر ايكول دو فورماسيون راهو جاي داخل شكون؟ راهو جاي داخل le format du papier. و le format du papier وين راهو جاي؟ راهو جاي داخل comment accéder aux options de mise en page. معناتها هذا هو النيفو 1 ومن بعد يولي هذا نيفو 2 وهذا يولي نيفو 3. نجو راح نابليكيو نعاودو نقولو لا فين دو لا باج كونترول فان référence table des matières personnalisée option. فوالا هي جايه لتحت هو كيفاش خدا. فوالا هنايا هذا ما نسحقوش تيتر 2 لا و تيتر 3 لا. دونك تيتر 1 ايكو ان هو نيفو 1، تيتر 2 ايكو ان هو نيفو 2، تيتر 3 ايكو ان نيفو 2 و تيتر 4 ايكو ان هذا لي نيفو 3. دوك هو واش راح يدير؟ والباقي كامل ما لازمش يكونوا كوشي. لو كان يكون واحد فيهم كوشي وبالك ماشي بالعاني استعملتوه، ولا بالك استعملتوه ماشي بالعاني استعملتوه لو ستيل باراغراف باغ اكزومبل بوغ ان باراغراف خدمتوه وكرييتو له ان ستيل ومن بعد هنا كان كوشي راح ياخذوا اون كونسيديراسيون في لا طابل وحنايا ما راحش نستعملوا. على بالك لازم تفيريفيو، ما لازمش لازم لي يكونوا كوشي اللي استعملتو فيهم خدمتو بهم لي تيتر. جو فاليد اوكي. واش تشوفوا هنايا نيفو 1 نيفو 2 باردون نيفو 1 توجور نيفو 2 وداخل هذا واش عندي واحد اخر اللي هو نيفو 3. هاو كيفاش داروا ايكول دو فورماسيون. هذا واش حاب يقول لي نيفو. معناتها كي نكون نخدم في لا طابل دي ماتيير على بالي واش راني ندير، مانيش نخدم الياتوار، على بالي شكون هو نيفو 1 نيفو 2 نيفو 3 علاش اكسيتيرا باش كي نجي نخدمها هو وحده يخدمها. دونك كي دارها لي واش دار؟ رفد كاع لي تيتر اللي بهذوك لي ستيل وعلى اليمنى ادروات عطاني لا نيميروطاسيون دي باج، معناتها شاك تيتر واش من باجا راهو جاي حتى لهنا نورمالمون سي بون. دوكا اللي عنده اي سؤال يقدر يخليه لي في الكومونتير ما كاش مشكل. دوكا هنا واش راح ندير؟ راح نشوف
باغ اكزومبل حنا نهضروا توجور كي نكريو اون تابل دي ماتيير مي في راسي كاينه حاجه موراها. كرييت اون تابل دي ماتيير، انا دوكا جو فو ريفيزي لو دوكيومون تاعي، الحاجه اللي مليحه في لا طابل، او ليو ما ندير نقعد طالعه هابطه نحوس باغ اكزومبل على لو تيتر بروميير باج ديفيرونت باش نحوس نقرا واش راني كاتبه فيها. هي لا مادام لا طابل دي ماتيير تكريات اوتوماتيكمون، ديجا لو كان تشوفوا مليح لوسك فو بوينتي برك لو تيتر يقول لكم كونترول بلس كليك بور سويفر لو لين. معناتها انا لو كان سي جو مانتيان لا توش كونترول دو كلافي انفونسي، لو بوينتور شوفوا لو بوينتور دو لا سوري، le pointeur يولي sous forme d'une main، donc يولي comme si un lien hypertexte كيما في les pages web. donc كي ندير contrôle et je clique واش دار راح لي ديريكتومون لو تيتر هذاك. معناتها هكذا لا ريفيزيون لو باركور كي تكون عندنا اون طابل دي ماتيير كريي كيما لازم الحال، كي نحب ندير اون ريفيزيون في الدوكيومون تاعي يجيني سهل بزاف. نعاود نولي لا طابل باغ اكزومبل راني حابه نعاود نولي لهنايا ايكول دو فورماسيون، راني حابه نشوف كونترول جو كليك، شوفوا لو كورسور راح ديريكتومون ليها. دوكا حاجه واحده اخرى اللي هي لا ميزون لا ميزاجور. ميزاجور معناتها كي نبدل ان تكست في لو تيتر قال غلطت فيه نبدلو، هو لازم يبدلو ماشي نعاود نخدم من لا طابل دي ماتيير. نعطيو اكزومبل école de formation et de communication écoline. فوالا دوك انا واش راح نجي نعاود نولي لا طابل دي ماتيير تاعي، نكليكي عليها فوالا. واش نجي توجور في الانجلي ريفيرونس، توجور في لو جروب طابل دي ماتيير عندي ميتر اجور لا طابل. وين كريينا لا طابل قدامها كاين ميتر اجور، دونك لا ميز اجور ميتر اجور لا طابل. كي رحت ليها جاتني اون بوات دو ديالوج، واش قال لي اسكو vous voulez faire la mise à jour mettre à jour les numéros de page uniquement ولا mettre à jour toute la table. donc انايا لو كان si je garde l'option اللي راهي prédéfinie et je valide par OK، واش راح ياخذ en considération؟ راح ياخذ en considération la modification des numéros de page. واش معناتها لا modification de page؟ معناتها لو كان لو تيتر طلع ولا هبط تبدل في لا باج ماشي في اللي كان فيها، هو واش يدير وحده يعاود يسقم. حنا بيان سور دوكا لو كا اللي راني ابليكيت عليها ما عندهاش علاقه مع لا نيميروطاسيون، مي عندها علاقه مع لو تكست بحد ذاته. دونك انا باش يجي لي لو تكست نقول له ميتر اجور توت لا طابل اوكي صافيك. كي نعاود نطلع نورمالمون وين كانت هاي سا مارش تري بيان، وين كانت ايكول دو فورماسيون ولات ايكول دو فورماسيون اي دو كومونيكاسيون ايكولين. هكذا سي بون. دوكا نجوزو لو نيميرو دو باج، ناخدو ناخد واحد لابارتي بالعاني خليتها هكذاك وراهي دقيقه برك. هاديه كي تكتبوا ان رابور ما تخلوش لو تيتر في الاخر، يا الكتيبه اللي معاه تطلع يا هو يهبط، ما يكونش وحده في لافين دو لا باج. نجي ليه هذا لي سو وين راهو جاي في لاباج 3. معناتها لو كان دوك نجي نعاود نولي في السومير نجي نفيريفي برك لي سو وين راهو جاي في لاباج 3. شوفوا دوكا انا نعاود نسقم، نعاود نروح ليه ما نديرش الخدمه تاع المبتدئين. كونترول اي جو كليك راني فيه ندير اونطري ما تساعدنيش دونك جانول دي فوا يصراو هكذا حوايج ما نكونوش حاسبينها. نجي بعد ليماج ندير اونطري فوالا هكذا لو تيتر راهو هبط. دوكا لي سو وين راهو جاي في لاباج نيميرو 4. نعاود نولي نجي لا طاب دي ماتيير ونقول له ونقول له ها هي لي سو راهي جاي باج نيميرو 3. نقول له ميتر ا جور لا طابل، ميتر ا جور توت لا طابل اوكي. واش صرا لي سو واش ولات في لاباج نيميرو 4. دونك هكذا قدرنا درنا لا ميزاجور لا طابل. دونك لا ميزاجور تاع لا طابل دي ماتيير فيها دو بارتي، فيها لا بارتي
numéro de page uniquement وفيها كلش معناتها لا numérotation de page ولا numérotation de page حبي يقول كتيبه تطلع ولا تهبط après modification ولا لا موديفيكاسيون دو تكست معناتها كي نكتب دي تيتر نكتب بالرابور تاعي ممكن لي تيتر يتبدلوا في لو تيتر في لو كونتون دو تيتر انا كي موديفي ما نجيش نعاود انا نديرها بيدي تندر وحدها درك كاين بزاف اللي ما يعرفوش يستعملوا لا طاب دي ماتيير دوك واش راح يصرى يكريو ان طابلو ويديروا هنا ادغوات اغوش يكتبوا لي تيتر بيدهم ادغوات يكتبوا لي نيميرو حكايه كبيره باش يجيهم مسقم اذا جاهم مسقم سي بون حتى لهنا دونك يبقى لنا دوكا لو ديرنيي بوين اون طاب دي ماتيير كي ما نسحقوهاش كيفاش نسوبريميوها وهي اسهل حاجه على كل حال الصح كي تبنيو ماشي كي تريبو نكون في لا طاب دي ماتيير تاعي توجور اونغلي ريفيرونس كيما وين كرييناها حتى كاين سوبريمي لا طاب دي ماتيير وهكذا واش راح يدير راح يسوبريمي لا طاب دي ماتيير ماشي راح يسوبريمي لي ستيل معناتها لي ستيل اللي خدمنا بهم يبقاو توجور مي لا طابل دي ماتيير هي اللي راح هي اللي راحت معناتها هكذا كي راح نطلع نفيريفي في ان تيتر باغ اكزومبل هذا لو ستيل راهو il existe toujours و l'application تاعو راهي toujours elle existe voilà donc هذه c'est pour supprimer la le style لو كور تاعنا هكذا رانا كملناه شفنا كيف كومون كريي اون طاب دي ماتيير واش لازم يكون عندي باش نقدر نكرييها وتكريا كيما لازم الحال اون طاب دي ماتيير ديجا كريي كومون فير لا ميز ا جور سوا كونسيرنون لا نيميروتاسيون سوا كونسيرنون لو تكست وشفنا لو ديرنيي بوين كومون سوبريمي اون طابل دي ماتيير بيان سور لو كور هذا يهم بزاف ناس ماذا بكم تبارطاجيوه باش تعم الفائده ما يبقاش عندكم برك وإلا حبيتوا تشوفوا d'autres formations عندنا sur le site ou le site ecoin-dz.com باش ديروا لو باركور دون لي فورماسيون اي حاجه سحقيتوها ما كاع حتى مشكل كاينين نيميرو تليفون تاع ليكول تقدروا تعيطوا لنا ولا تكونتاكتيونا في الميسنجر كيما حبيتو ميم بور لي انسكريبسيون سي بوسيبل دو فير اون بري انسكريبسيون في لا بلاتفورم تاعنا ins.ecoin.dz الحصه الجايه راح نشوفوا ان اوتر بوين توجور في لا بارتي افونسي في الوورد دوكا لا باس خلاص كملناها دوكا دخلنا لا بارتي افونسي اذا راكم حابين حاجه باينه تقدروا تبعتوا لي ونديرها لكم اذا تكملوا كيما راني ندير لكم لو كور ما كان حتى مشكل لو كور تاعي راه بيان ستركتوري الحمد لله تبعوني برك واي حاجه تسحقوها مرحبا بكم دونك في امان الله تهلاو في روحكم والاحد الجاي باذن الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.